السلام عليكم، ازيك يا صديقي؟ عامل ايه؟ يا رب تكون بخير. النهارده ان شاء الله يكون يوم لذيذ. بعيدا عن العك اللي صورته قبل كده، كان في واحد صورته قبل كده وباظ. بس خير يعني ان شاء الله. انا صاحي من شويه، مش لسه صاحي. خدت شاور وكده وظبطت الدنيا، بس لسه ما اكلتش. الساعه دلوقتي 4:30. استنى، على الله أكبر. الساعه دلوقتي 4:33 تقريبا، صح؟ 33 دقيقة. هننزل نصلي الفجر ونطلع نبدأ اليوم. ممكن آكل وجبة دلوقتي قبل ما أنزل. ممكن فاضل قد إيه على الفجر؟ فاضل 3 دقايق على الفجر. لا، مش هاخد وجبة بس. قشطة. إن شاء الله اليوم النهاردة يكون لذيذ. بسم الله. الساعة دلوقتي 6. هجيبها لك بالظبط عشان بحب الحركة دي، معرفش ليه. الساعة 6:07. كوباية شاي. سندوتشين جبنة. سندوتشين جبنة ايه؟ سندوتشين بيض. تاني المفروض نعمل ايه؟ الفكرة إن أنا الفترة اللي فاتت دي، يعني ممكن آخر أسبوعين كده، لكن السوشيال ميديا كبير شوية. مش عارف هو قد إيه، هنشوفه مع بعض دلوقتي. بس أنا شايف إن هو كبير الصراحة يعني. في أوقات كانت بتعدي عليا كنت بقعد أكتر من كده بكتير. بس عايز أبقى مركز الفترة دي، عايز أبقى مركز أوي في حاجات كتير الفترة دي. فشايف إن السوشيال ميديا بتاخد وقت كبير أوي على الفاضي، فاهمني؟ بس فإحنا إيه، ندخل دلوقتي نشوف أنا استهلاكاتي عاملة إزاي. بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح الأسبوع اللي فات. سكرين تايم 6 ساعات إلا ربع. ماشي. سكرين تايم 6 ساعات و19 دقيقة. 3 ساعات انستجرام. ساعتين واتساب، دول يعني شغل ما ملناش دعوة بيهم. ساعة تيك توك، يعني قول ساعة تيك توك و3 ساعات انستجرام، يعني قول 4 ساعات. لكن أنا نفس الفكرة. 3 ساعات تيك توك وساعتين انستجرام، فحوالي 5 ساعات. هكذا. كله هكذا. في يوم اهوت قليل 36 دقيقة تيك توك، معرفش ليه. 4 ساعات واتساب، مش عارف بعمل ايه على الواتساب 4 ساعات في يوم. 4 ساعات في يومي فاتح واتساب. بتلعب تيك توك ساعة وشوية، مفيش انستجرام. بس كله على هذا الوضع. بس أنا عاوز أخف ده خالص يعني، إن شاء الله. إن شاء الله أعرف أعملها. هقول لكم في الفلوج الجاي عملت في الموضوع ده. أنا دلوقتي أنا شغل كتير أوي، لأن النت كان فاصل الفترة اللي فاتت، وكل حاجة متأخرة وكل حاجة متراكمة وكل حاجة متبهدلة. محتاجين نقعد نشتغل شوية شغل محترمين محترمين محترمين. انت مكون من حاجتين. ركزوا معايا قوي يا جماعه، صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. انت مكون من حاجتين: روح وجسد. روح وجسد. الجسد من طين ارضي، الروح روح من الله، علويه سماويه. والاتنين مع بعض بيكونوا نفس. فانت مطلوب منك ان انت تعرف تتعامل مع ايه؟ مع النفس اللي هي روح وجسد. طيب، ايه اللي بيغذي الجسد؟ الشهوات. اكل، شرب. مش بتكلم حلال وحرام، منه حلال ومنه حرام، بس بتكلم في الجمله الشهوات، الحاجات الارضيه: اكل، شرب، هواء، آه، زواج، حاجات اللي بتقوي الجسد. حتى انت تاكل كده يقول لك ما الواد ما شاء الله كلنا عمالين نربي الجسد. حلو. طيب، ايه اللي بيغذي الروح؟ العباده والطاعه والتزكيه، ترك المعاصي، فعل الطاعات والخيرات. ده اللي بيقوي دي وده اللي بيقوي دي. طيب، مين المتحكم اللي بيدي الأوامر؟ القلب. بيدي أوامر لمين؟ للجسد كله. طيب، لو القلب ألحق بالروح، ايه اللي يحصل؟ تلاقيه عمال يقول لك ايه؟ قال الله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. الناس دي مش عارفه تنام يا جدعان. مش هو هيخش ينام مش عارف ينام. زي الامام البخاري والامام احمد، يخش ينام يفتكر مساله يقوم يكتب المساله، يخش ينام يفتكر مساله يقوم يكتب. يقول لك احد تلامذه اظن البخاري يقول لك قام 20 مره لغايه ما الفجر اذن، مش عارف ينام. وفي نفس الوقت في الصلاه وفي الدعاء وفي الاستغفار نفس. ليه؟ القلب غلب وهو مائل لايه؟ للروح. طيب،
القلب مائل للجسد، يخليك تنام. هتنام طبعا، بس بعد ما تخلص نص التلاجة. تمام، تخلص نص التلاجة، تخش معدي كده جنب التلاجة بالليل، تمام، تبص لها تلاقيها واقفة لوحدها، تقول لك لا ده مش حسن خلق، ان انا اسيبك واقفة لوحدك في موقف زي ده في نص الليل، ده مش حسن خلق. تمام، غير ان انا جبتها واشتريتها ومشيلها، لا انا اشيل عنها، افتح ابتدي اشيل عنها واشيل واقوم قافل رايح. تمام، انام. انا اصلا كنت غسلت اسناني من شويه، تمام، هغسل تاني؟ لا اسراف كتير يعني كتير. تمام، امال السوسه تاكل ايه؟ فاهم؟ واقوم داخل انام كتير، نوم كتير، ارمي بقى نوم كتير واكل كتير وبتاع. بنت معديه، شهوه ولا مش شهوه؟ اغذي عيني ولا ما اغذيش؟ اغذيها. تمام، اغذي وداني ولا ما اغذي؟ عايز اغذي اي حاجه. تمام، شهوات شهوات شهوات. مين المتحكم؟ القلب. لو ده استماله او ده استماله. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الا ان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله، واذا فسدت فسد الجسد كله، الا وهي القلب. طيب مين بيجي الاول، القلب ولا الجسد؟ مين ده ولا ده؟ بيمشي على الطريق الصح. يعني اجيب مين الاول، القلب الاول ولا الجسد الاول؟ بصوا عشان تبقوا عارفين، هو كرم ربنا. ان الله اذا ارادك لامر هيأك له. كان الشيخ الشعراوي يقول كلمه جميله، بيقول لك ايه: فمن الناس من يصل بطاعه الله الى كرامه الله، ومنهم من يصل بكرامه الله الى طاعه الله. هو في واحد كده يصحى الصبح يقول لك: بصوا انا زهقت من القرف ده، وانا عايز ابقى كويس وربنا يرضى عني، وانا بقى عايز اتوب. هتقولي بقى التوبه دي بتتعمل ازاي، والعلم ايه، والعباده ايه، وصلاح الحال ايه، وسبحانه كده اصلحه الله في ليله. في واحد كده: وربك يخلق ما يشاء ويختار. ده ربنا بيقول لك ايه: ما يشاء الله يضلله وما يشاء يجعله على صراط مستقيم. تحس انه كان ماشي في حته كده، ايه يجعله، كان هنا كانه خلق، اتجاب هنا واترمى هنا. ده ايه؟ ده الرجل الذي جاء بكرامة الله إلى طاعة الله ويسلك الطريق. ومنهم من يأتي بطاعة الله أو يصل بطاعة الله إلى كرامة الله، هو يجاهد نفسه ويقول لك: انا عايز ابقى كويس، وانا عايز ابقى معرفش ايه، وانا عايز ابقى كذا. طب اعمل ايه؟ ويتعلم ومتضايق ومش طايق ويقوم رايح يسال: هو انا ممكن اصلي وانا مش حابب وانا مش مركز؟ طب اعمل ايه؟ طب كذا، طب ويبقى عصر على نفسه الف ليمونه، ويقود نفسه لله عز وجل ولو كانت كارهه. قال الله عز وجل: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فهو يعلم أن الطاعة خير له، وإن كان لها كارها فبيعمل إيه؟ بيجاهد نفسه، بيجاهد نفسه. فلازم تفهم أنت إيه، وبتتكون من إيه، ومين المتحكم وبيتحكم في إيه. طيب ما قلتلناش يا عم مين الأول؟ ما احنا قلنا بتوفيق الله عز وجل. إذا أراد الله عز وجل لعبد هداية، تمام، يختار الله عز وجل ما يصلح له. فمنهم من يختار ثم يسلك هو بعد ذلك الطريق، ومنهم من يوفقه لسلوك طريق المجاهدة حتى يصل إليه جل في علاه. ونسأل الله عز وجل التوفيق. الساعة دلوقتي 9:32 دقيقة هيت، ماشي. 9:32 دقيقة يعني
احنا بادئين الساعة 6 7 8 9 يعني 3 ساعات ونص اهو. هقوم اعمل وجبة. خلصت خلاص المتابعة، خلصت كل حاجة، فاضل لي بس نظام تمرين واحد. مستني بس يرد عليا وهنزل كام يوم في الأسبوع وبس. كل الداتا عندي، كل حاجة عندي، تقسيمة بس الأيام هي اللي ناقصة. يعني فاضل لي نظام تمرين واحد بس وبخلص. هعمل ايه بقى؟ هقعد اشتغل شوية على الموبايل ابلكيشن، وهقعد اصور حاجات واظبط حاجات ومنتج حاجات وهكذا يعني. في شوية شغل محترمين ان شاء الله. المهم، انا كنت سجلت البتاع ده من شوية بس الصوت ما طلعش ظاهر في المايك. المهم، الوجبة اللي بعد كده هي عيش ماشي، وعيش وعلبة تونة و100 جرام سلطة. كده كده هكتب الكالوريز والماكروز على الشاشة. هنشتغل دلوقتي في الموبايل ابلكيشن. هقول لكم هعمل ايه النهارده. المفروض النهارده هشتغل على الاشعارات، وان شاء الله اشتغل على الاشعارات يعني الحق اخلصها النهارده بس. وهنصور شويه فيديوهات وهنظبط شويه حاجات وخير ان شاء الله. الله عز وجل يقول: وقال ربكم ادعوني استجب، ادعوني استجب، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب. في ساعتها أستجب، أجيب في ساعتها. فهو الله جل في علاه يجيب الدعوات. أما يجيب الإيه؟ المضطر إذا دعا. بس هو يكون مضطر، وهو يكشف السوء ويجعلكم خلفاء، ولكن أنت تكون إيه؟ مضطر تطلب بجد. هي مشكلة فين؟ ان انت وانت بتطلب، عارفين النبي صلى الله عليه وسلم قال: ان الله لا يقبل الدعاء من القلب الغافل. واضح؟ فانت تبقى تقول ايه؟ اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن تولى كده. عارفين يا جماعه؟ مش اللي بيمد ايديه ومستني بيبقى مكسور ازاي؟ صح؟ وخجلان ازاي؟ صح؟ ومحتاج ازاي؟ وفقير ازاي؟ عارفين الاحاسيس دي كلها؟ تخيل نفسك كده وانت عمرك ما مديت ايدك لحد، مثلا ان انت هتطلع، والله مش عايز اقول لك جربها مره، وبتمد ايدك للناس، هتحس بايه؟ عارف اللي انت بتحسه ده؟ لو حسيته بقى وانت مدد ايدك الاتنين لله في جوف الليل، قول لي دعائك مش هيستجاب ازاي؟ لما تقعد كده والله عز وجل يرى من قلبك أنك منكسر بين يديه، أنك تشعر بفقر شديد، تشعر بذل شديد، تشعر بعوز شديد، وانت رافع ايديك كده بتقول له: يا رب يا رب، نفسي اتوب واهتدي وبطل الذنب الفلاني والفلاني والفلاني، وتبت منه يا رب مرة واثنين وثلاثة قبل كده، ويعني وبرجع تاني ومش عارف اعمل ايه، يا رب اهديني. وقولها زي ما تطلع، مش شرط يا جماعة واحنا بندعي اقول: اللهم اني اسألك بكل اسم هو لك سميت. جميل، انما احيانا بتبقى حلوة ان انت تقول له ايه؟ يا رب انا تعبان، يا رب انا موجوع، يا رب نفسي بقى. وما قلتش نفسك في ايه، انت ما قلتش اصلا انت نفسك في ايه، بس هو يعلم. اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين. مش دعوة دي استجيبت ولا لا؟ قال له ارفع الضر؟ لا، قال له اني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له. فروح له قول له: يا رب أنا عدو نفس، أنا وحش، والله يا رب أنا عارف إن أنا وحش، أقسم بك يا رب أنا أعلم إن أنا وحش، بس أنت كريم. أنت كريم وأنا وحش ما استاهلش، بس أنا أطلب بجودك وكرمك أن تمن علي بتوبة وبهداية، بس أنا عارف والله يا رب إني ما استاهل، بس يا رب أنت كريم بتدي اللي يستاهل واللي ما يستاهلش برضه طماع. يا رب
يا رب انت اخرت ابليس واستجبت لطلبه. انا مش ابليس، انا مش ابليس يا رب، انا مش اوحش من ابليس وبطلب طلب اقل منه. يعني هو طلب ان هو يأخره لامتى؟ ليوم القيامة، لحد ما تنتهي الحياة. يا رب قول والله قول له يا رب انا مش اوحش من ابليس فيما يبدو لي، وبطلب طلب اقل منه. يا رب اهديني وتوب عليا، عندي كام ذنب في حياتي ذلني وجايبين مناخيري بتراب والارض، لو الناس عرفتهم هتفضح، واتفضحت يا رب قبل كده ورجعت تاني. يا رب توب عليا واهديني، يا رب توب عليا واهديني، يا رب يا رب يا رب. ادعي. بسم الله الرحمن الرحيم. خلصت الإشعاعات الحمد لله على خير. اسمه ده قعدت فيها دلوقتي الساعة كام؟ دلوقتي الساعة 7 إلا كام دقيقة؟ الساعة 54 دقيقة. مش عارف قعدت ده كله فيها ليه، بس ثانية على الصوت أسمعك صوت الإشعاعات الجميل. متسألنيش أنا عملت الصوت ده ليه، تقريبا ده الصوت اللي أنا لقيته، يعني معظم الأصوات هغيرها. بص بعت مثلا لنفسي رسالة أهو، استنى. متسألنيش الصوت ده أنا حاطه ليه، أنا معرفش أنا حاطه ليه، هو ده الصوت اللي أنا لقيته حسيته كده ظريف بس. المفروض بقى هنقعد دلوقتي نصور. ممكن اخد بريك شوية كده واقعد اصور على الساعة مثلا 7:30 كده، اصور كام فيديو، تقريبا 3 أو 4 فيديوهات، ولازم انتج واحد قبل ما انام. يا رب الحق فاضل تقريبا ساعة ولا ربع ساعة، فاضل 54 دقيقة. عم السلام عليكم، دلوقتي الساعة 9 بالظبط، فاضل على العشاء 14 دقيقة. صورت فيديو واحد ومنتجته. منتج أي كلام كده، هو شورت أصلا، فأنا كده أصلا كنت في الشورت بس ما بمنتجش. كون إن أنا منتجته ده أنا عملت إنجاز بالنسبة لي يعني. بس هرفعه على كل المنصات وأنام، قبل العشاء وأنام بس. أنا أصلا مش قادر أصلا أموت وأنام. ازاي الانسان ينسى؟ عارف الشخص اللي بيمسك كيس، راح كارفور ولا راح فتح الله ولا راح مترو ولا سعودي اي حاجه، رايح يشتري منها حاجات، بيشتري حاجات، فبيمسك كيس في الثاني في الثالث في الرابع في الخامس في السادس في السابع، وبعد كده يفضل يدور على صوابع يمسك بيها ويعلق عليها في التاسع في العاشر، بعد كده حاجات تبدا تتقل في الاكتر في 15. بعد كده ايه اللي يحصل؟ يبتدي كل ما يحط واحد يقع 2، كل ما يحط واحد كمان يقع 3، يقوم ماسك 3 يقوم واقع من هنا 2، يقوم ماسك 2 يقوم واقع من هنا 3، يقوم ماسك 2 يقوم واقع 4. مش عارف يلم الموضوع، مش عارف ليه من اللي شاله. انا عايز اقول ايه؟ هل هو متعمد يسيب حاجة؟ لا، انما هو بيسيب الحاجة اللي هو عايز يمسكها لما شال اكتر من طاقته، او بمعنى اصح لما شغل نفسه ان هو بيشيل حاجات تانية، ساب الحاجات اللي ما كانش عايز يسيبها. لما شغل نفسه ان هو يشيل حاجات اكتر من اللي هو شايلها، ساب حاجات كان شايلها مش عايز يسيبها غصب عنه. هو ده باختصار النسيان، هو ده النسيان. عايز تنسى حد؟ تمام. انا لما كلمت دلوقتي استاذ كريم، انسى الشوكولاته، بس قلت له شرط، لا ينفع ان انت تنساها بمعنى ان انت تقول انا مش هفكر فيها الشوكولاته، ولا تقول انا مش هفكر ان انا يعني هو يعني ما تفكرش فيها لا بالسلب ولا بالايجاب، انت تنسى الشوكولاته خالص. تفكيره في موضوع الشوكولاته ان هو عايز ينسى الشوكولاته يخليه ما يعرفش ينسى الشوكولاته. انما لما شغل نفسه بحاجات تانية، انا كلمته تاني وسألته في حاجات تانية، اللحظة دي ما كانش بيفكر في الشوكولاتة. ليه؟ لان هو انشغل في حاجات تانية فوقعت منه الشوكولاتة، رغم هو ما ابتداء اول ما قلت له انت بتحبها قال لي طبعا بحبها. واضح؟ اللي انا عايز اقوله ايه يا فندم؟ ان انت عندك علاقة قديمة مش عارف تنساها، عندك زوجة مش عارف تنساها بعد ما ماتت او انفصلتم او وعايش في اكتئاب، عندك ذنب عمال تفكر ما تعملوش لدرجة ان انت بتعمله مش عارف تطلعه من دماغك.
عندك اي حاجه في دماغك عايز تسيبها، تقول انا عايز انساها، عايز اعرف اعيش حياتي، عايز اعدي الازمه، عايز انسى العلاقه، عايز انساها ازاي، عايز انساها، مش هفكر فيها، مش هفكر. طول ما انت بتقول كده اقسم بالله ما هتنساها. تنساها ازاي؟ انت بتفكر تنساها، انت بتقرر تنساها. يعني انت بتستدعي نسيان الشيء، فانت بتستدعيه. انت بتستدعي حزن والنكد بتاع الفراق وعايز تتجاوزه، فانت بتقول انا عايز اتجاوز النكد، انا عايز اتجاوز النكد، انا عايز اتجاوز النكد، نكد نكد نكد، عايز اتجاوز. انت هتفضل متنكد لانك عمال تقول جواك نكد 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 نكد. طيب امتى تتجاوز ده؟ لما تقرر تعمل حاجات تانية، تروح حتة تانية، تشغل نفسك، تتكلم. ومش تشغل نفسك عشان خاطر تتجاوز تشغل نفسك عشان خاطر تكمل، فتكمل تكمل تكمل تكمل، وتشيل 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 في اكياس الحياه. مره واحده كيسه النكد دي هتقع منك. العلاقه الحرام القديمه اللي كان قلبك متعلق هتقع، وانت هتفضل تبص كده، يا الله انا نسيت خالص، ما بقاش تماما اطلاقا. ازاي؟ هي الدنيا كده، هي الدنيا كده. انت بتنسى بشكل لا ارادي، لا ارادي. طب لو قررت تنسى، عامل زي النوم. انت لما تخش تنام وتقعد تفكر في اللحظه اللي انت هتنتقل فيها من انسان صاحي لانسان نايم، عمرك ما يجيلك نوم. اول ما تسيب نفسك تنام. فسيب نفسك، ما تفكرش في الموضوع ده. تقول لي ايه يعني ايه ما افكرش فيه؟ اقول لك يعني فكر في حاجات تانية. تقول لي طب وانا هنساه امتى؟ ما تشغلش نفسك. يعني ايه؟ يعني افتكره، عايز تفتكره افتكره، بس اشغل نفسك. طب انا عايز انسى بس اشغل نفسك. طب انا عايز اكل شاورما كل شاورما فراخ بس واشغل نفسك. يعني اعمل كل اللي انت عايزه، هو هيقع لوحده. انما لو حطيت تارجت قدامك ان انت انا هشغل، لا زي ولو واحده بتعدي بازمه مثلا وتنفصل عن زوجها وحياتها يحصل فيها، لو عندها ازمه دي عايزه تتجاوزها، فتقوم تشتغل كتير وتعمل معرفش ايه وتعمل ايه عشان خاطر تتجاوز هذه الازمه. وبعدين هتتجاوز هذه الازمه؟ مش هتتجاوز. انت بتعمل حاجات تغرزي في الازمه اكتر. اعملي نفس الحاجات دي عشان انت عايزاها، هتلاقي نفسك تجاوزتي هذه الازمه. واضح؟ فازاي الانسان بينسى؟ ان هو يشغل نفسه. فاضل على 10 دقيقة، هذا كده نكون وصلنا لآخر الفلوج بتاعنا. عارف إنه مش أحسن حاجة، الفلوج ماشي حاله يعني، حاجة كده هوت، يعني مش لازم كل فلوج يكون حلو. أنا عجبني الفلوج اللي فات الصراحة. حابب فلوجات بعد كده يكون فيها فكرة، ليها معنى، يعني اللي هو الفلوج ما يبقاش فلوج وخلاص، حاجة تتفرج عليها وتستفيد، مش تبقى حاجة ما انتش مستفيد منها حاجة، فاهمني؟ بس فلو حد عنده أي أفكار لأي فلوجات جاية يكتب لي في الكومنتات. ممكن بنسبة كبيرة نرجع الاستوديو زميل من الأسبوع الجاي إن شاء الله. وبس كده. سلام.